خبز ابو بشير تاع باب الحارة اللي كاع من تفرجنا المسلسل شهيناه وبغينا ناكلوه. اليوم درته لكم باسهل طريقه مع كاع الاسرار باش يخرج لكم منفوخ وتقدروا تخدموا به même des sandwichs. يوجد بالخف ويعطيكم نتيجة بزاف شابه. نروحوا للمقادير. عندي رطل فرينه، مغرف كبيرة سكر، ومغرف صغيرة ملح. هاد الوصفة تحدوني فيها انجل خميره الخبز، واللي قالوا لي لازم عليك توجد وصفه في 15 دقيقة، وانا قبلت التحدي. زدت مغرف من خميره الخبز انجل، زوج مغارف زيت. وبغيت نقول لكم بلي هاد الخميره تمد نتيجة بزاف شابه للمملحات وحتى للحلويات. هنايا زدت لها الماء دافي، دلكتها شوية وطلقت تكون طريه، درتها على شكل حربوش وقسمتها على ستة تاع الكويرات. درت في بلاطو الفارينه وحطيت هذوك الكويرات ونخليهم 5 دقائق برك. الحشو اختياري، انا درت به des sandwichs. درت الدجاج معاه les épices، ملح حرور، فلفله حمراء، توابل تاع الدجاج، زدت معاه شوية تاع مايونيز، شوية تاع الزيت، وقليتها مع البصل. في نفس المقله درت شوية كريمة الطبخ، ملح حرور، فلفله حمراء، وزدت معاهم شوية تاع الماء ودرت الفرماج وخليتهم يذوبوا. انا نورق بثلاثة خبزات ونروح نطيب. ما نديرهم رقاق بزاف، ما نديرهم غلاظ بزاف. نقلبهم على جهه، من نشوفوهم بداو يديروا دوك فقاعات نقلبهم على الجهة الزوجة حتى تبدا تنتفخ معاكم على نار تكون متوسطه الى شوية قويه. غير نقلعوا كل وحده نديروها في سربيته ونبلعوا السربيته باش ما ينشفولكمش. الحشو درت هذيك la sauce، بطه مقليه، هذاك الدجاج لويتهم، زدت من الفوق ثاني درت هذيك la sauce، طبحتهم بشوية تاع الفرماج شيدار من الفوق، دخلتهم يطيبوا، تحصلوا على اجمل وصفه بالخبز العربي.